ويا اخوان، نعاود لكم على التيكيات اخوتي. المشكل ديال التيكيات، انا كنظن بزاف قاع هذا المشكل هذا. نهار اللي تحطوا في le site دخلت، المهم كلشي يدخل bien sûr. كنا دايرين بحال تقول la liste d'attente، وكانوا فيها بزاف ديال، المهم كيقول لك تسنى، خصك تسنى واحد الوقيته. المهم بقينا حالين داكشي باش نتسناو في les tickets، نتسناو في واحد الوقيته صافي كلشي مشى. يعني بقيتي كتقلبي. دابا شنو كتلقاي؟ كتلقاي الناس اللي كيعاودوا يبيعوا، وكتلقاي مثلا واحد عنده مثلا 10 les tickets، 20 tickets، وكيعاودوا يبيعوا لك بثمن، مثلا ticket كان كيدير مثلا غير par exemple كان كيدير 50 درهم، غيبيعوا لك هو ب 800 درهم، 1000 درهم. c'est pas normal، c'est pas normal. كاين شي مشكل. انا نقول لكم الاجواء déjà ربيك بداو كيوجدوا من قبيلة وما كيوجدوا. انا نوريكم دابا الاجواء. اخوان، الناس قالوا لي طلعي شري السطح باش تقدري تفرجي منه، فهمتي؟ ما ملاشيش l'affaire. كان لكم سدود. انا عمري وصلت للسطح. نهار سكنت هنايا، راه عامين وانا ساكنة هنا، بعد 3 سنين عمري وصلت للسطح. شوف واش محلول، مسدود. نشوف واش هادشي ساروت مزيان. اختي قلبوا هاد الساروت واش خدم. ري والله تخدم، والله تخدم. والله ما فراسي بان كان عندي ساروت السطح، وما كنتش اول مرة نطلع للسطح. والله شوفوا كيبان والو يا اخوان، شوية واحد شوية د المدرجات على اليسار، ماشي شي مدرجات، لا لا والو. انا اصلا ساكنة في ال maximum ديال العمارة. باش نوريكم، شفتوا الاخوان؟ ما كيبانش شي حاجه، ولكن كتبان لي الدخله. ها انتم، كتبان لي الدخلة هادي، صافي هادشي كيبان ليا هنا. هنا شوف احسن صراحه، حتى في ال terrain شوف احسن هنايا. ها انتم، والو والو. شوف نشوفوا شوية ال gazon، كاين زومي شويه، واش كاين شي gazon تما؟ كيبان والو الاخوان، والو الاخوان، ما كنقشعوا والو. الجماهير بداو كيلتحقوا بينا. هادو الناس الاولين وصلوا تبارك الله عليهم في الوقت، مع 4 القسمين كانوا في الموعد باش يلتحقوا بال terrain ان شاء الله. اما الاخرين تما الناس تما، المهم الامور تحت السيطره، كلشي هو هذاك. المهم الامور راها تحت السيطرة مازال. شوفوا الخيل خدام معنا حتى هو. شوف الناس، راه القنطرة اللي ليها كنظن مسدوده، هذه اللي محلوله. donc الناس كيجيو حتى لهنايا، واللي عجبني اكثر هو ان الناس كيجيو كيضربوا الدورة كيشتو. هادشي زوين، هادشي جميل، هادشي جميل، هادشي جميل، هادشي جميل. المهم بما انه الناس كاملين مجموعين في ال terrain وغيصوروا لكم وسط ال terrain، انا خديت القرار غنصور لكم شنو كيطرا برا ال terrain وكاع داكشي. هادشي اللي كنسميوه في الفلسفة الانسانية هو انك تشوف الكاس الجهة اللي فارغة فيك، ما كتشوفش الجهة الممتلئه، الممتلئه كاين الفارغ، فهمتي كتحلق على المسائل باش ما ديبريميش، باش ما تمرضش. خذوا العبره، شوفوا دائما واخا الحوايج ما زوينينش ما عجبينكمش، شوفوا منهم الزاوية الصحيحه. نخليكم مع الفراجه. والاحتفالات قائمة مع الجمهور ديالنا، واخا مازال لهم طريق طويلة باش يوصلوا لل terrain، ولكن راهم محيحين. هانتوما شوفوا، ايوا كانت معكم مراسلتكم مريم من بيتي سبورت، نتلاقاو بعد قليل. اختي عافاك، غنصيفط لك التصويره ديال راجلي، حضيه وقولي لي واش بصح مشى مع صحابو ولا مع شي وحده زعما ال terrain، ياك بحال قشعتو. بغيت اختي نزومي لك، شوفي شو هادشي نسرق الكاميرا. واش من نيتك اختي؟ واش من نيتك؟ بصح اختي النظر شي البروتوكول ما كيصلحش نشوف فيك face. بس عاد ندير النظر، صيفط لنا تصويرتو، صيفطي نحطو نيت في story باش حتى لك بصح دخل ال terrain مع صحابو يتم خارج accompagné. عطينا نحطو فيه. ها صبرت الله ولا نقلبوا على الرجالات العيالات فين هما. حريرتك هذيك، هذاك زوجك قرة عينك، حنا لا دخل لنا في ذلك. غدا ولا بعدا تنوضي لي تقول محكه مريم خربات لي بيتي، هي سبابي في عذابي، فين ولا معاك؟ لا الفضيحة نوليو اختي داخلين سوق راسنا في ديورنا tranquille. كنشوفو ال terrain من برا، ال terrain ما وصلناش ليه. لا اختي، لا شي راجل تقابلو، ولا ما قادرش تقابلو ادعية الله. واخا انا طلي بقوة الاعصاب، جهلتينا في هذا النهار هذا اختي. خليتي السؤال اختي طالع علينا تيسال الماتش. واحد النصيحة نعطيها لكم، عمركم تدخلوا ما بين شي couples، شي un couple عمركم تدخلوا بيناتهم، تبقاو هانيين tranquille، غيتصالحوا تسمعوا ما مزيانينش، واخا ما عادش تشوف الله اعلم، ما سمعتش ما عرفتش ما شفتش ما عمري ما قلت والو، نشوف ما نقولش. اوهو تقولبي واحد التقولبي ما نعاودش لك، الله يدور عليك بجوج تولي انت ما مزياناش. المهم ديال نقول لك انت اختي ما بيناتناش ما كنعرفوكمش اختي. كيعرفكمش كيكون من راسكم. حنا الساعة كنشوف في ال terrain، الحمد لله الجمهور هو غادي، كلشي tranquille، اللعابه ما عرفت فين هما، المهم كلشي هو هذاك مسؤول.